عايزين ندخل المرة دي في تشيك تاني، هو التشيك الخاص بالكونستراكشن والتشيك الخاص بالسلندرنس ريشيو. فأنا هاجي آخد دي مثلا وليكن كوبي. طبعا التشيك ده اللي هو ال A ناقص T أكبر من أو يساوي التلاتة دي، وده طبعا شرحناه في المانيوال الخاص بالكورس. هاجي هنا أعمل له ميرج، مفيش مشكلة. بس كان عشان عربي ماشي، مفيش مشكلة خالص. ممكن أعمل لدول ميرج، وأجي أقول له هنا اللي هو ال A على T، واحدة بتاعتها بالسنتي، أقول له equal A على T equal وأقول له أنا عايز أحسب التلاتة فاي، فأقول له تلاتة اف دي، هجيب السيمبل بتاعها وأروح أقول له equal تلاتة في الديامتر بتاعي اللي هو ده، أقول له enter، أقول له safety equal، أقول له if لو ده أكبر من ده قول لي ليه، قول لي save، ولو غير كده طبعا قول له unsave، قول له enter. فطلع الرقم ده أصغر من ده فأعطاني unsave. أنا لو جيت مثلا خليت الدايمتر ده غيرت مثلا الزاوية دي خليها دي مثلا 2، وهعمل سيف ليها. أروح على التشيك اللي بعده اللي هو الخاص بالسلندرنس ريشيو، أو اللي هو التشيك الأول بس تشيك لينث اوف ديبث، نعمله ده كنترول سي.
هقول له ان انا عندي ال على الدي هقول له equal ال بتاعتي buckling x على الدي اللي هو رجل الزاوية. أقلل بس الأرقام دي. أقول له safety. عايز أقول له إن ال if بتاعتي equal if لو ده أكبر من 60 قول لي unsave، ولو لأ قول لي save وأقفل، قول لي enter. في هنا عندي مشكلة، وهي إن أنا عندي التشيك الخاص بالكونستراكشن أو التشيك الخاص باللينث تو ديبث أو اللي هو الكونستراكشن ده خاص بي لما باجي أصمم وصلة بولتد. طب في حالة مثلا إن أنا لو جيت هنا خليتها دي ويلدد، للأسف يعني عطاني حسابات وأرقام بدون بدون ما يغير أي حاجة. فأنا عايز أقول له إيه؟ أنا عايز أجي هنا على الفايل دي وأقول له اعمل لي شارت الإف إن الكونكشنز اللي هي دي لو كانت بتساوي أو لو كانت هي فولتد اعمل لي واحسب لي التلاتة في الفاي، وطبعا الكلام ده لو لأ خدها لي بزيرو. وأقول له equal. طبعا هنا هي welded فطلع لي التلاتة دي عبارة عن زيرو، خليتها bolted طبعا جاب لك الرقم عادي مفيش مشكلة خالص. تمام. تعالوا نشوفوا التشيك اللي هو بعد كده خاص بتشيك slenderness ratio. check slenderness ratio ده في حالة عناصر الضغط بتاعتي بيساوي 23 على جذر اف yield. فأنا هقول له تعالى خد لي دول كده، هقول له equal E على T وأقول له في السيفتي equal لو الرقم ده أكبر
من 23 على جذر الإف يلد هتقولي ساعتها سيف، هتقولي ولا ايه unsafe، ولو لا أقولي سيف وأقفل وأكتب. هاجي أقول له equal if لو عندي الرقم ده أقل من 23 على جذر الإف يلد هتقولي إنه هيكون unsafe، ولو غير كده هتقولي save وأقفل باكت أقول له enter. وأقول له save. كده فاضل لي بس يعني أهم تشيك اللي هو الخاص بيه التشيك سترينث ده إن شاء الله المرة الجاية هنقوله مع بعض.